عالسلامة البنات، ان شاء الله نهاركم زين ونهاركم اسعد الايام. ان شاء الله تكونوا لاباس وبالف خير يا ربي وانتم تتفرجوا في الفيديو. انا لاباس الحمد لله. فرحانه برشا بكلامكم وتشجيعكم ومبركتكم. ان شاء الله ربي يبارك لكم وان شاء الله ربي يعطيكم ما تتمنوا ويفرح لكم الخير يا ربي. يعيشكم بالحق. مفرحيني بكلامكم على الاخر. فرحانه بالمشتركين اللي معايا الكل، جدد والقدم اللي كانوا من اول ما حليت القناه. كانوا مشجعيني وبكلامهم هو اللي حفزني وهو اللي قواني. مع كانت الصعوبات اللي تصير من الاول الكل، تلقى عباد تتفرج فيك حتى شوي يتفرجوا فيك ويكتبوا لك في كومنتات ويشجعوا فيك ويقول لك واصل الميسالش تو توصل النهار اللي تحب عليه. ان شاء الله يا رب يعطيكم الكل ما تتمنوا. ان شاء الله اللي يحب حاجه واللي متمني حاجه واللي شاهي حاجه في باله ان شاء الله يا رب يحققها له وكتبها له، وان شاء الله ربي يكتب لنا الخير. الفايدة يكون خير لنا وهذيك أهم حاجة. ندخلوا في الفيديو متاع اليوم حبينا نهرب أنا وياكم من الدار ومن هيك الجوج متاع التنقيل. حاسة روحي عيشتكم فيه الجو هذاك متاع التنقيل وك الجوجمة. قلت خلينا نخرج اليوم من الدار. الفيديو مصور يمكن الجمعة الأولانية حصيلوا بعد ما ركحنا في الدار شوي، وبعد جو دارنا خرجنا فطرنا فطور الصباح على البحر وبقينا حتى نص نهار. كيك عجبنا البحر كما شفتوه ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله سبحان الله. روعة روعة روعة. حصيلوا ما حبيناش نروحوا. كهو تعرفوا اي حاجه طبيعيه، بحر ولا جبل ولا غابه ولا الكلهم يريحوا النفسيه. وبالحق بعدك التعب هذاك وكجوجمه كان لازم انا نشحن طاقتي باش نكمل اللي مازال. وكهو خرجنا بالحق. نهير محلاه والطقس كان محلاه والبحر كان محلاه على الاخر. المدة هذه بردت شوية الدنيا نتصورها وتبدل، أما وقت اللي مشينا حنايا كان الطقس محليه وكان كل شيء محليه. حصيله فقط بكري حضرت القهوة كل شيء الحمد لله يا ربي في الدار. جوست شرينا كان الخبز والكرواسون شوية زبدة ومعجون دياري متاع الفريز. تعرفوا عشقي المعجون الفريز. وشوية شامية. شوية مقروض هذاك اللي ورت لكم الفيديو اللي فات، وشوية معناها غلة تمر هذاك اللي ورت لكم زده في الفيديو اللي فات، وسترونات معناها حاجة بسيطة جوست الحاجات اللي موجودة في الدار حطوا على خاطر هو البحر يجوع. وزيد باش تقعدوا معناها بقينا يمكن حكاية 4 سوايع هكاكا معناها باش الواحد يجوع، حتى كان يفطر الصباح بعد باش يجوع، كان يحب معناها يزيد يبقى، كان باش يروح هذيك حاجة أخرى. حاولوا معناها كي تبدوا باش تهزوا البحر. كنت غلطة كنت نعمل فيها أني نهز حاجة كنت كبيرة، لا نهزوا كل شيء بالكونتيتي الصغيرة كما شفتوني فرغت المعجون وفرغت الزبدة، على خاطر الحاجة اللي تمشي للبحر راهي باش تروح فيها شوية تراب معناها، حتى كان مش برشا وتكون محفوظة معناها ومغطية، أما يكون فيها شوية. نحاولوا نهزوا كان اللازم في اللازم باش ما تبقنيش حاجات معناها جوست الواحد باش يروح يغسل المعون أكهو، ما تبديش حاجة فاضلة منها برشا وتطيش نعمة ربي. أكهو كما شفتوا في الجلاسير حطيت سيتروناد وحطيت الغلة والمعجون والزبدة باش يبقوا معناها باردين، والماء بالطبيعة. وتوكلنا على ربي. اش قولكم في السباحة الحرة؟ فراشات هذيا. ولا اللي على الرمال هذيك السباحة نوع جديد. حاصيله شاخدة لي ما حبش حتى يروح. كيف جينا احنا اللم وخارجين وهو لا نحب نزيد نرجع نجيبوه يرجع للبحر نجيبوه من غادي واحنا هكاك.
هكا والحمد لله. والله هاد فرهيدة بالحق، الواحد بدل النفسية وسرتو كي تبدا مع الأهل. ماما واختي ما قعدوش برشا، وزيد ما متلهيناش باش خرجنا برشا. بالحق الخرجة تفرق كي تبدا مع العائلة وتبدا باللمة بصفة عامة. كهو الحمد لله. المهم شفنا بعضنا وربي فضلهم. جو طلع علينا معناها، رغم اللي الكونجي متاع اختي كان قصير برشا وزيد بعيدة على الاخر. ربي فضلهم ان شاء الله، وربي فضلنا والدينا واهلنا واللي يحبونا الكل يا ربي. وهذه الفترة نتاع اطعام الاسماك. حصيله جاب راجلي شويه البابه بتاع خبز وبدا يطيش فيها وهم يطلعوا يخطفوها هكا. حسينا ما تشوفيش حتى كيفاش خطفتها الحوته. بالحق شخنا عليهم وعملنا عليهم جو. وكما تشوفوا ما شاء الله ما شاء الله الحوت كان معبي معناها، وزيد كبير ما شاء الله، ترمي الصنارة من غير طعم. تروح بشبع حوت. حصيلو هذا الفيديو متاعنا كان اليوم، ان شاء الله يا رب يكون عجبكم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا، وان شاء الله كنت خفيفة الظل عليكم. ما تنسونيش عاد في الجامات والكومنتات اللي تفرحني برشا برشا برشا. وكينكم اول مرة تشوفوني، انا ايمان الجريدية. ما تنسوش باش تعملوا اشتراك في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل فيديو جديد. وإن شاء الله هنتقابلوا في فيديو قادم إن شاء الله، نرجعوا فيه روتيناتنا ويومياتنا. نخليكم في وداعة ربي وحفظه، يعيشكم اللي كملتوا الفيديو للآخر. نحبكم برشا، سلام عليكم. See you later.